السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيك في الدرس الرابع من كورس السولو برنسبل. احنا لحد دلوقتي فهمنا ال SRB اللي هي Single Responsibility وال OCB اللي هو ال Open Growth Principle. دلوقتي هنخش على برنسبل مهم قوي اسمه ال Scope Substitution. ال Scope Substitution ده اتسمى بالاسم ده على حسب الشخص اللي عمله، ولو طبقت المبدأ ده عامة هيخلي الانهيرتنس بتاعك المشروع بتاعك أو البروجكت اللي انت شغال عليه يكون كويس ومضمون ومن غير ما يحصل فيه مشاكل كتير. احنا خلصنا ال Single Responsibility وال Open Close، وتالت حرف اللي هو السكوب substitution. باختصار هو حاجة اسمها must be substitutable for base type. هنعرف ده معناه ايه، وبما انه مركز على الانهيرتنس والمشاكل اللي بتحصل من الانهيرتنس هنشوف بقى ايه اللي هيحصل في الموضوع ده. طيب لو احنا عايزين نشرح عامة السكوب substitution او مثلا التعريف بتاعه ايه، بكل بساطة ان الحاجة اللي هي sub type usable where base expected. يعني ايه؟ يعني انت لو عندك، انا هنفترض مثلا انك انت عندك كلاس A تمام وكلاس B تمام، وده بيرنتل ده، يعني ده بيرث من ده تمام كده. انت لو خدت اوبجكت من ايه برضه هو انا هيشتغل لو انت خدت اوبجكت من بي، مش هيحصل اي مشكله. المشكله هتحصل في ان ممكن لو انت شغلت مثلا خدت اوبجكت من ايه وجيت ترن الكود بتاعك هيشتغل تمام زي الفل. لو جيت تشغل بقى اوبجكت من بي مش هيشتغل وهيعمل ايرور. ليه ليه هيعمل ايرور؟ لان هو هيعمل حاجه اسمها unexpected ايرور، لان هو مش ايرور، مش موجود، مش ظاهر في الكود عندك، ولكن هيظهر لما تيجي تشغل الابلكيشن. فبكل بساطه انت لما تكون عايز كلاس ينهرت من كلاس ما يحصلش فيه اي مشاكل ويبيهيف بنفس البيهيفير بتاعه عادي جدا، فلازم يكون البيهيفير بتاعه compatible not just signature. طيب انا حاسسك مش فاهم شويه، ممكن لو نشرح الموضوع بشكل ابسط اكتر. انت هنقول ان احنا زي ما احنا قلنا عندنا parent class وعندنا sub class. السب كلاس ده بكل بساطه ان هو لو انت رحت عملت منه اوبجكت يشتغل نفس زي ما اشتغل البيرنت كلاس ببيهيفير، حتى لو بيهيفير مختلف ولكن يؤدي نفس الوظيفه. ليه عامه السكوب سبستيوشن مهم عشان تبقى فاهم برضو الموضوع؟ هو انك انت لو انت استخدمت ايا كان الاوبجكت انت تستخدمه في الانهيرتنس ده يبيهيف نفس البيهيفير عشان ما يعملش معاك مشكله في البرودكشن. فقبل ما نشرح الكونستراكت رولز او مثلا يعني ايه اللي احنا عامه هنستخدمه في السكوب سبستيوشن، تعالى ادي لك مثال بسيط عن الامبلويز اللي هو مثلا التوظيف بشكل عام. انت عندك الديفولت اللي انت عارفه انك انت عندك امبلوي عنده مثلا نيم واورز ووركت، انه مثلا ليه اسم وعدد الساعات اللي اشتغلها، وعندك فانكشن اسمها كالكوليت سالري. تمام، جيت بقى هنا واحد اسمه فول تايم امبلوي مثلا وفي واحد تاني في بارت تايم امبلوي. طيب انت جيت بقى ده بينهرت من ده صح كده، او دي الريليشن ما بين الاثنين ده، فده بينهرت من ده، يعني ده السب كلاس وده البيرنت ايه كلاس. طيب لا، فهو جه عمل implementation لنفس الفانكشن وعمل لها override. بس لو انت جيت خدت من هنا object وجيت راح عملت له run مثلا، عملت new object من employee وجيت يحسب السالري، هيحسب السالري على اساس الفانكشن دي تمام كده. طيب هي نفترض زي ما فيها في الدياجرام ده مثلا في حاجه اسمها اللي هو بالساعه وفي اللي هو فيكس سالري. عندك طريقتين لحساب السالري، كان ساعتها هيعمل ايه؟ كان ساعتها هيضرب ايرور. ليه؟ لان ده ليه طريقه في الكالكوليشن وده ليه طريقه في الكالكوليشن. المفروض ده الحل انك بتعمل زي انترفيس بيبقى فوق التو كلاسز، الكلاس دول هيشتغلوا بناء على الاوبجكت اللي هيتعمل منهم. فمن الاخر الانترفيس ده هو اللي بيكنترول او بيعمل كنترول الفلو الاستخدام الكلاس ده وازاي تحدد فيه مين اللي هيشتغل. فبكل بساطه لو الكلاينت عايز يحسب السالري هيروح يكمبيوت الاور ريت على اساس مين؟ على اساس الفول تايم امبلوي. ممكن اصلا ما يكونش فول تايم امبلوي صح كده، هيبيهيف بشكل مختلف، ممكن اصلا بريك اكسبكتيشن لان هو ممكن اصلا يضرب في وشك ايرور لان هو دخل له انبوتس مختلفه، فده عمل معاه مشكله. فلو نرجع تاني للمثال بتاع الامبلوي هنقول مثلا انك انت عندك الامبلوي ده بيحسب الراتب بطريقه معينه، ده بيحسب الراتب بطريقه معينه، مثلا الساعه في الريت بتاعك تمام كده. مثلا نفترض ان هو اشتغل 10 ساعات ف 10 جنيه، يبقى كده هياخد 100 جنيه تمام كده. دي طريقه حساب الامبلوي. طيب جه بقى بعد كده ان عندنا فول تايم امبلوي صح كده، ده فول تايم امبلوي بيحسب الراتب يكون الراتب بتاعه ثابت، يعني هو فيكسد صح كده. طب المفروض لما انت تيجي تعمل مثلا او مثلا بارت تايم امبلوي اللي بيحسب البارت تايم بتاعه بناء على عدد ساعات معين، فهو لو الفلوس الاساسي اللي احنا بتاع الامبلوي ده لو خد فرضيه ان هو هيحسب الراتب بناء على الساعات بس، اللي هو الطريقه الاولانيه اللي هو بيضرب الساعه في الريت بتاعها، كده هيحسب الحاجه غلط. لان المفروض مثلا الناس اللي بتاع فول تايم جوب يعني ما بتتحسبش بالساعه، بتتحسب بايه؟ بان هو فيكس يعني مرتب ثابت مش بيتغير. فكده
حصل مشكلة إن واحد من الأبناء مع إنه على الرغم إن هو بيinherit يعني الfull time ده بيinherit من الemployee أصلًا، ولكن هيbehave بشكل مختلف اللي هو مش unexpectedly وهيطلّع result مختلفة، إما هيطلّع result مختلف إما أصلًا ممكن يضرب في وشّك error. فساعتها بدل ما أنت تستخدم المفروض ده بالنسبة لك الparent وده الchild، فده معناه إنك أنت استخدمت الchild وعامل behavior مختلف غير على عكس الparent، ده بيviolate الscope substitution. طيب لو إحنا عايزين نشوف بقى الحوار ككود بقى أكتر ويكون الدنيا واضحة أكتر، إحنا عندنا مثلًا هنا زي ما إحنا قلنا عندك الemployee صح كده؟ عندك الemployee بيحسب هو الساعة ب10 تمام كده؟ طيب وعندك الfull time employee برضه بيحسب إيه بقى fixed salary اللي هو بيبعت له salary معين ثابت، مثلًا هيدّي له وليكن مثلًا 1000 مثلًا تمام، فهو بيحسب هنا الsalary على أساس الfull time employee إن هو fixed وهنا إيه سالب بيضرب عدد الساعات في السعر الساعة الواحدة كانت بكام، تمام كده؟ طيب هنحل بقى المشكلة دي إزاي؟ هنحل المشكلة دي إزاي؟ عملنا interface فوق خالص كده هيعمل salary calculator هو ده اللي هيتحكم في الflow بتاع مين يحسب إيه، فبناءً على الdifferent behaviors مثلًا في حساب الsalary عندك مثلًا الfull time وعندك الpart time وعندك الfixed وعندك كل الكلام ده، عندك كذا طريقة لحساب الsalary وكلّهم بيinheritوا المفروض في الأول في المشكلة اللي كانت الأولانية إن هو بيinheritوا من class employee. بس الclass employee ده بيbehave بشكل مختلف، فأنت لو جيت عايز تحسب مثلًا full time أو لو مثلًا عايز بعد كده تحسب تعمل class تاني مثلًا وتعمل فيه part time يعني هنعمل كده أهو، تقول له مثلًا أنا عايز part time إيه employee تمام، والpart time يا عم ده بيشتغل برضه نفس الفكرة، بيحسب بيbehave بشكل مختلف على الرغم من إنه عمل بيinherit من الemployee بس هو عمل override على الfunction اللي هي بتاعة الcalculate الsalary، فمعنى كده إن أنا عملت object من part time أو من full time كل واحد فيهم هيحسب حاجة مختلفة عن الemployee ممكن أصلًا يضرب error اللي هو كلّهم في الأول وفي الآخر هيبقوا بيحسب بالطريقة دي اللي هو عدد الساعات في ال10 دي، فده هيسبب لنا مشكلة. فلمّا جينا هنا في الemployee ده عشان نصلّح المشكلة دي عملنا interface فوق خالص حطينا بس في الfunction بتاعة calculate يعني هي دي اللي هتتحكم في الflow أو هي اللي هتselect أو تقول لك احسب الcalculate أو calculate الsalary على أساس الobject اللي أنا عامله من الclass ده، برضه عندنا class اسمه employee عادي جدًا وعندنا الحساب بالساعة وعندنا fixed إيه calculator يبقى أنت عندك كده نوعين من الحساب صح كده؟ هُم الاتنين بيimplementوا الsalary calculator اللي هو الinterface ده وكل واحد ليه بيinherit بيimplement بطريقة مختلفة ولازم يimplement لأن ده interface أنت عندك function جوّه لازم تimplementها، فلمّا نيجي نعمل object مثلًا من salary calculator أهو عملنا object من الinterface بتاعنا، الinterface بقى بتاع ده هو اللي هيحسب أو هيقول لك أنت لمّا تيجي تنده على الfunction اللي اسمها calculate دي هيشغّل أنهي function اللي هتحسب الحاجة بطريقة بتاعتها بالbehavior بتاعها من غير ما يحصل أي مشاكل. لو المثال ده مثلًا مش واضح لك برضه في مثلًا حوار الorders اللي إحنا شُفناه في الsingles principality وopen close principle هي نفس الفكرة، أنت عندك order أهو وبيحسب بكذا طريقة، عندك حاجة اسمها عندك الpick up order ده بيحسب بالطريقة الفلانية تمام كده، عندك class تاني مثلًا delivery order مثلًا أنت عندك نوعين مثلًا من الأوردرات، order بتاخده وأنت واقف في المحل وorder تاني بيوصل لك، أكيد إن أنت واقف في المحل ده مثلًا لو ما بيحسبش مثلًا توصيل بيرجع لك 0 والdelivery بكام؟ مثلًا التوصيل هنا ب10 تمام كده، طيب وأنت عندك كذا طريقة للحساب، لو أنت جيت عملت object من order ده هيحسب بالطريقة دي هيتم 10 على طول، ده أصلًا ده غلط دي مشكلة، لأن هو مش عارف إن هو الorder ده هو pick up order والّا delivery order، فعشان نحل المشكلة دي برضه رُحنا في الfunction اللي هي بتاعة order وعملنا interface نفس الفكرة، عملنا الinterface يحسب الcalculation أو عامةً مش عشان برضه تفهمش أو تركز على حتة الcalculation أنت شوف الbehavior اللي بيحصل أو الfunction اللي بيحصل فيها behavior مختلف ما بين الclasses اللي بتinherit من parent class اعمل لها interface وحُط فيها الfunction اللي بيحصل فيها behavior مختلف، فبناءً على ده ساعتها لمّا تيجي تعمل object مش تعمل object من الparent class تعمل object من الinterface والinterface ده هو اللي هيكون مسؤول عن إنه يختار أو يحدد الflow من ناحية إن هو هيحسب بأنهي طريقة على أساس الobject أو الحاجة اللي هو مختارها، فكده مش هيحصل لك أي مشكلة سواء عملت بقى من الinterface سواء عملت الemployee كل واحد ليهم الbehavior بتاعه مختلف اللي بيطبّقه وبيحسب بيه الطريقة بتاعته المختلفة، فهنا برضه في الorder عملنا نفس الفكرة عندك الdefault shipping calculator اللي هو أنت بيرجّع لك مثلًا الshipping بكذا، وعندك هنا no shipping اللي هو المفروض بقى اللي هو حد قاعد في المكان، فأنت لو في shipping كذا وفي لو مثلًا جات لك بقى برضه إن هو مثلًا لو هتعمل حاجة هتship مثلًا الorder ده مثلًا لبرّه البلد أكيد هيبقى سعرها مختلف صح كده؟ فتقدر هنا تضيف class جديد بيimplement مش بيinherit بقى بيimplement الinterface ده عشان يimplement نفس الfunction بتاع calculate
فمش عندك مشكلة خالص في الorder class ده إنك تعمل منه object من الcalculation ويحسب برضه بنفس الطريقة الجديدة. فبرضه أنت لو واخدين بالكم واضح طبّقنا حاجة هنا الopen close principle إنك بتextend في الكود ولكن ما بتعدّلش فيه، وفي نفس الوقت برضه كل class منهم بيطبّق حاجة معيّنة واحدة فقط، يعني ده بيحسب calculate حاجة معيّنة بس، ده بيحسب حاجة معيّنة بس. فكده إحنا طبّقنا كده طبّقنا الsingle responsibility، طبّقنا الopen close principle، طبّقنا الscope substitution. فلو جينا هنا للdiagram تاني هي نفس الفكرة اللي إحنا قُلناها إن هو في interface وجوه تحتيها إيه الclauses اللي بتنهرت منه على عشان هو الinterface ده هو اللي هيحدد مين اللي هيحسب بأنهي طريقة. حد بيقول لك هنا الemployee has a object من ده، وده بيحدد هيختار ده والّا هيختار ده. طبعًا ده after لمّا الموضوع كان فيه مشكلة الbefore بقى بتاعه هيبقى عامل إزاي؟ أنت الclient هيبعت أنا عايز أحسب الsalary، هيبعت الemployee مش هيحسب الsalary على طول زي ما كان بيعمل هنا، لأ هيروح باعت للinterface اللي هو calculator مثلًا أو salary calculator، هو اللي بعد ما يحسب هيروح مرجّعها للemployee وبناءً على الemployee ده هيروح مرجّع للclient الsalary بإيه؟ بتاعه الأساسي. عندك هنا بقى الbase أو نفس الفكرة برضه في الorder بتاعنا أو نفس المشكلة يعني ده كمثال تاني، هي نفس الفكرة. عندك برضه الpickup order وكان عندك هنا التانية إيه؟ اللي هو delivery order مثلًا. وبرضه كان ليه نفس الطريقة، كمان نفس الموضوع بالضبط، تعمل interface تحط فيه الcalculations المختلفة بتاعتك أو الطرق المختلفة بتاعتك أو الstrategy بتاعتك وتطبّق عليها نفس الموضوع. فهتعمل أدي الinterface بتاع الsharing calculator وعندك نوعين من الsharing هُم الاتنين بيimplementوا أصلًا إيه الcalculation الfunction بتاع الcalculation وكل واحدة بيبقى ليها data بتاعها فلو نرجع بقى للحتة اللي إحنا كنا بنتكلم فيها عامةً، إن إحنا عندنا ليه بقى الscope substitution مهم؟ يavoid عندك حاجة اسمها الsub classes runtime bug اللي مثلًا أنت عامل sub class لو عملت منه object ممكن يحصل منها الbug، فدي بيavoid المشكلة دي. لمّا تيجي تعمل test الtest ده هيكون بناءً على يعني يكون الbase type بتاعك should pass for sub type، يعني أي test هتعمل له على الparent class برضه لازم كده هيشتغل برضه على الsub class، فأنت كده الtest بتاعك هيكون إيه كويس. وبيavoid بقى الinheritance الكتير اللي ممكن يعمل لك مشاكل أو عامةً يعمل لك مشاكل في إنك تعرف flow الكود بتاعك بتبقى ماشي إزاي. طب إيه اللي بقى زي ما إحنا قُلنا إيه الحاجات اللي ممكن تشوفها تبقى بتviolate الscope substitution؟ عندك الclient code مثلًا ما بيشتغلش مثلًا لو أنت أخدت object من الsub type أو من الsub class اللي أنت عندك. الtest مثلًا اللي بيشتغل على الemployee اللي هو الclass الكبير ما بيشتغلش على الsub class برضه بتاعتك، تمام كده؟ عندك الكود مثلًا بيuse instant of type of check اللي هو يعني مثلًا لازم يتشيك بالأول هو الemployee ده نوعه إيه وهكذا، فده برضه إيه مشكلة وبيviolate الscope substitution. طيب عشان نعرف بقى الخطوات زي ما إحنا قُلنا الطريقة عشان تمنع الscope substitution بكل بساطة من الscope substitution list دي اللي هو أولًا don't strength predictions يعني إيه؟ دي هتبقى زي check list كده عشان تبقى عارف إنك عملت طبّقت الscope substitution والّا لأ. فمثلًا بتavoid الsurprising expectations مثلًا لو أنت عندك آآ ممكن أي طريقة ممكن يدخّلك الinput أي شكل برضه يbehave نفس المشكلة، ولو في مشكلة هو يحلها ما يحصلش إيه الerror اللي بيحصل في الrun time بتاعك. يverify حاجة اسمها الcomposition، ويعني إيه composition هتلاقي طبعًا فيديو حضراتكم يعني إيه composition ويعني إيه coherence، دي مبادئ مهمة كده هاكون حاططها في lesson منفصل كده ممكن تشوفها في playlist، ولكن عامةً هاعتبر إنك فاهمها. هو بيrefer الcomposition في الclasses ما بين الclasses لمّا يكون الbehavior فيه تنوُّع أو فيه اختلاف، لمّا يكون الbehavior فيه تنوُّع أو فيه اختلاف فهو بيفضّل الcomposition. طيب لو إحنا مثلًا عايزين نtest نفس الفكرة الscope substitution الtest suite مثلًا إنك بتروح تعرف الbase class تعمل عليها نفس الtest هتexecute وتimplement الimplementation في الA والimplementation في الB بيحصل نفس الإيه، نفس الحوار فيه. وحاجة بسيطة ليك كده إمتى تستخدم inheritance وإمتى تستخدم composition. الcomposition بكل بساطة إنك تعمل object من الclass ده جوّه class تاني لكن ما تعملش منه inherit، يعني أكن الclass ده يحتوي على جزء من الclass التاني، ودي شرحناها في الOOP أتمنى تكون عارف أو شُفت الplaylist بتاعة الOOP هتكون حاططها لك في الdescription. فهي بكل بساطة أنت إمتى تستخدم inheritance وإمتى تستخدم composition. بتستخدم الinheritance when الsubtype اللي هو الsub class ده truly يعني إيه is a and preserve all base segments semantics، يعني الclass اللي هو الparent هو أصلًا كلّه أو الsub class اللي هو الchild هو already كده نفس الparent كلّه، يعني هو is A يعني هو عبارة عن الA كلّها. بيستخدم بقى الcomposition إمتى؟ لمّا يكون الbehavior مختلف أو الcontract أو الطريقة اللي بتحسب بيها الحاجة مختلفة. لو أنت بقى مش متأكد مثلًا لو أنت هتستخدم بقى الinheritance والّا الcomposition فأنت أنا عن نفسي prefer الcomposition عشان هو more flexible
وتقدر ايه تلست عليه اسهل من الانهيرتنس، لان حاسس ان لو ممكن يبقى الموضوع معقد شويه وتلاقي كلاسز تحت بعضها كتير، فممكن ما تعرفش ايه مين اللي بينهرت من مين، او مثلا ده بيشوف ايه وده شايف ايه، فما تعرفش تحدد مين اللي فيه المشكله لو في ايرور يعني. فده احنا بقى عايزين نعمل ريفاكتور للكود بتاعي. مثلا نفترض الكود بتاعك فيه نفس المشاكل بتاعت السكوب سبستيوشن، انت بكل بساطه هتايدنتيفاي الاوفر رايد، شوف الاوفر رايد اللي عندك في يعني نفس هي في behavior مختلف ولا لا. بعد كده تشوف البيس كلاس بتاعك اللي هو البيرنت، بعد ما تشوف البيرنت بتاعك تحدد بقى ايه، تعمل انترفيس تشيل منه كل البيهيفيرز المختلفه تحطها في الانترفيس، وتخلي كل البيهيفيرز دي كلاسز منفصله تمبلمنت الانترفيس، وبناء على الانترفيس ده هيحسب بأنهي طريقه، او مثلا هيمشي بأنهي استراتيجي بشكل عام. طبعا ده زي كانك بتعمل بيزد كلاس كده، ان هو مين اللي هيحدد مين اللي هيحسب ومين اللي مش هيحسب، او مثلا يبيهيف بنفس الطريقه حتى ايا كان الانبوت اللي هيخش له. ولما تيجي ترن التيست على البيس كلاس اللي هو البيرنت يعني يشتغل برضه نفس الفكره على تشايلد كلاس برضه بنفس الامبلمنتيشن، نفس كل حاجه تبقى شغاله زي الفل. وبعد كده طبقت السبستيوشن بتاعك والكود كده هيبقى شغال ما فيهوش مشاكل. برضه زي ما احنا قلنا في الاون كود برنسبل كان هو بيطبق اني باترنز او عامه اي ديزاين باترنز، فمن ضمن الباترنز اللي بيطبقها السكوب سبستيوشن هو الاستراتيجي الستيت والتمبلت والديكوريت. فهو ده مهم جدا، بيطبق ديزاين باترنز كتير، وده بيساعد ان الكود بتاعك يكون احسن، بيهيف بشكل احسن، وما يحصلش فيه ايرور في الران تايم. هو عشان كده مهم ان هو بيحصل مشاكل بعد ما بترن الكود مش وانت بتكتب، فده بيكون احسن ليك في الكود واحسن ليك في الشغل بشكل عام، واحسن ليك برضه انك انت تشوف الايرورز فين وتحلها بشكل اسرع شويه. فده مثال الموضوع السكوب سبستيوشن عباره عن ايه، ان يكون السب كلاس بيهيف بنفس الفكره بتاعه البيس كلاس. بعد لما تحل المشكله دي يتقسم البيهيفيرز المختلفه دي في انترفيس، الانترفيس ده هو هيكون مسؤول عن انه يختار انهي بيهيف او انهي طريقه اللي هتشتغل، وده هيخلي التيست اللي انت هتشغلها على البيرنت كلاس تشتغل برضه على التشايلد كلاس كلهم، وده طبعا هيقلل معاك وقت في الران تايم بشكل كبير، وهيخلي السبستيوشن او الفصل بين البيهيفيرز المختلفه يكون احسن ويكون اوقع وما يسببش مشاكل في الكود. وبكده يكون خلاص درس السكوب سبستيوشن. البرنسبل ده بسيط جدا ولكنه مهم في التصميم. هحاولوا تطبقوا الامثله اللي انا كاتبها لكم في البي دي اس، وحاولوا تطبقوه على كود عندكم مثلا او على الكود اللي انا كاتبه كونتنت، وهتعرفوا يعني ايه ليه الكلام ده مهم عامه، لانه بيسبب مشاكل كتير في المستقبل. هشوفكم بقى في الدرس اللي جاي اللي هنتكلم فيه عن انترفيس سيجريجيشن، وهنشوف بقى ايه مشاكل الانترفيس. احنا المفروض النهارده حلينا مشاكل الانهيرتنس، المره دي بقى نحل مشاكل الانترفيس. اشوفك الدرس اللي جاي. سلام.